دلوقتي هنبتدي نتعرف على أوامر ال TCP/IP بروتوكول اللي ممكن نستخدمها كمهندسين للشبكات لعمل صيانة أو ترابل شوتينج أو مينتننس للشبكة اللي احنا عليها. هنبتدي بأهم أمر منهم ونفتح الكوماند برومبت من خلال إننا بنكتب CMD في الشاشة اللي قدامنا علشان نفتح الكوماند برومبت ونبتدي نكتب أول أمر عايزين نتعرف عليه وهو أمر ipconfig. ipconfig بيساعدني ان انا اتعرف على تظبيطات ال TCP/IP بروتوكول، الكونفيجريشن بتاع ال TCP/IP بروتوكول للجهاز اللي انا موجود عليه، وعلشان اتعرف عليها بالكامل بكتب ipconfig/all. اللي ظهر قدامي دلوقتي هي الكونفيجريشن بتاع كل كارت نتورك موجود على الجهاز بتاعي من حيث الاي بي ادرس اللي هو واخده، الماك ادرس اللي هو واخده، السبنت ماسك اللي واخده، الجيت واي اللي محتاج ان هو يعمل اتصال بيها علشان يوصل بالانترنت. كوماند ipconfig بيفيد جدا في عمليه الترابل شوتينج علشان اعرف اي بي ماك ادرس، اي ادرس واخده اي كارت نتورك موجود على الجهاز اللي انا بعمل عليه صيانه او بعمل عليه اصلاح. الكوماند التاني اللي عايزين نتكلم عليه كوماند مهم جدا اسمه ping. وكوماند بينج دوت بيستخدم علشان اعمل تيستنج للكونكتيفيتي ما بيني وما بين مكنه اخرى موجوده معايا على نفس اللان او موجوده على الانترنت، وليكن ان انا بكتب ping www.google.com. كتبت بعد الامر اللي اسمه ping اسم ويب سايت موجود على الانترنت، عايز اشوف هل انا متصل بيه فعلا ولا مش متصل بيه. لو متصل بيه اتصال مباشر من خلال الانترنت بيديني ريبلاي، لو مش متصل بيه بيديني زي ما احنا شايفين request timed out. request timed out معناها مفيش اتصال مباشر بيني وبين المكنه دي. ممكن اكتب بعد الكوماند اللي اسمه ping IP ادرس بدل ما اكتب دومين نيم زي www.google.com، ممكن اكتب IP ادرس علشان اشوف الاتصال ما بيني وما بين الاي بي ادرس دوت متاح ولا لا. الكوماند الثالث اللي عايزين نتكلم عنه الكوماند اللي اسمه ARP. ARP كلمة اختصار ادرس ريزولوشن بروتوكول، والارب بروتوكول بيستخدم علشان ريزولوشن ما بين الاي بي ادرس والماك ادرس او الانترنت ادرس والفيزيكال ادرس. الجدول اللي طلع قدامنا هو الجدول اللي موجود على الجهاز دوت واللي فيه المابينج ما بين كل الاي بي ادرسز اللي الجهاز ده عمل معاها اتصال والفيزيكال ادرسز او الماك ادرسز بتاعتها. الجدول دوت معمول له كاشنج او معمول له حفظ على الجهاز بتاعي علشان ما احتاجش في كل مره اعمل ريزولوشن من الاي بي ادرس للماك ادرس والجا للجدول المحفوظ دوت علشان اعرف الماك ادرس بتاع الاي بي ادرس اللي انا عايز اتصل بيه. الكوماند اللي عايزين نجربه بعد كده الكوماند اللي اسمه FTP. FTP اختصار فايل ترانسفير بروتوكول، وهنا احنا بنستخدمه علشان نعمل اتصال مع فايل سيرفر موجود على الانترنت. بنكتب FTP وبنلاقي البرومبت تحولت الى كلمة FTP وعلامة اكبر من. علشان نفتح فايل ترانسفير بروتوكول سيشن او نفتح فايل ترانسفير سيشن ما بيننا وما بين سيرفر موجود على الانترنت بنكتب كلمة open وبنكتب وراها اسم الفايل ترانسفير سيرفر اللي موجود على الانترنت وليكن ftp.microsoft.com. لما بيبتدي يحصل الاتصال بيطلب مني يوزر نيم ووراها باسورد، بيطلب مني الاكونت اللي موجود ليا على ال FTP سيرفر دوت. بعد ما بدخلهم بيتيح ليا ان انا اقدر اعمل جيت لفايلز من السيرفر للمكنه بتاعتي او بوت لفايلز من المكنه بتاعتي للسيرفر، يعني داونلود لملفات من السيرفر للمكنه او ابلودنج لملفات من المكنه بتاعتي الى السيرفر، وكل ده باستخدام ال FTP بروتوكول. علشان اخرج من ال FTP بكتب كلمه باي BYE بترجعني تاني للبرومبت الاصليه اللي انا كنت عليها. الكوماند اللي بعد كده اللي عايزين نجربه كوماند مهم جدا اسمه NSLOOKUP. NSLOOKUP اول ما بكتبه مره تانية بتتحول البرومبت بتاعتي الى علامه اكبر من. NSLOOKUP بحتاجه لما بكون عايز اعرف الاي بي ادرس بتاع دومين نيم موجود عندي وعايز اعرف الاي بي ادرس المناظر ليه، وليكن مثلا انا عايز اعرف الاي بي ادرس بتاع موقع google.com. بكتب في علامه اكبر من كلمه google.com، بدوس انتر بيطلع لي ان جوجل.com ليها اي بي ادرس 172.217.19.132.
ده الاي بي ادرس بتاع موقع جوجل دوت كوم، اللي لو خدته زي ما هو كده وكتبته على اي براوزر عندي هلاقيه فتح لي فعلا موقع جوجل دوت كوم. الكوماند اللي بعد كده اللي عايزين نجربه كوماند اسمه روت. الكوماند اللي اسمه روت بيستخدم علشان اتعرف على مكونات الجهاز بتاعي من حيث الراوتنج تيبل اللي موجوده جواه. يعني الجهاز بتاعي ازاي بيتصل بالشبكه الخارجيه من خلال الجيت واي ومن خلال مكونات الراوتنج تيبل اللي متخزنه جواه. لو كتبنا روت برنت بيطلع قدامي بشكل مبسط للراوتنج تيبل بتاعه الجهاز اللي فيها الجيت واي واللي فيها الانترفيس واللي فيها النت ماسك، اللي بعرف منها بشكل مبسط جدا وبشكل نقدر نقول اولي جدا ازاي الجهاز بتاعي متصل بالانترنت، الجيت واي اللي بيلجأ لها عشان الاتصال بالانترنت، والانترفيس بتاعه كارت النتورك اللي موجوده جواه علشان الاتصال بالانترنت. اخر كوماند عايزين نجربه كوماند اسمه نت ستيت، وناخد بالنا ان ستيت مش اخرها اي، ستيت اخرها تي فقط. لو كتبت نت ستيت مثلا ومسافه وبعدين ماينس اي هيطارد قدامي تيبل بكل الكونكشنز اللي جهازي عاملها مع الانترنت. هلاقي كلمه لوكال ادرس وهي فيها الاي بي ادرس بتاع جهازي، فورين ادرس هلاقي فيها اسامي الاجهزه اللي انا عامل معاها اتصال مباشر، والستيت هلاقي فيها حاله الكونكشن ما بيني وما بين الجهاز. يبقى كل سطر من دول بيمثل سيشن ما بين جهازي وما بين فورين ادرس موجود على الانترنت، والستيت بتاعته سواء كان listening او established او اي ستيت اخرى للاتصال ده. بستخدم الامر دوت علشان اعرف جهازي متصل بانهي اجهزه على الانترنت في اللحظه اللي انا قاعد عليه فيها، كنوع من الترابل شوتنج او كنوع من التعرف على الاتصالات اللي فاتحها جهازي مع اجهزه اخرى على الانترنت. بكده نكون انتهينا من التعرف عن اهم اوامر ال TCP/IP بروتوكول.